أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي الله سبحان الله. واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق. क्या बात, सलामत रहिए. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. سبحان الله. حق है. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن سبحان الله. وننزل من القرآن ما هو شفاء
ورحمة. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة. الله حق ہے. سلامت رہے ماشاءاللہ کر سب ماشاءاللہ. اللہم زد فزد. اللہ مزید برکتیں عطا فرمائے. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. سبحان اللہ. کیا بات. ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. سبحان. وإذا مسه الشر كان يئوسا
أعلم بمن هو أهدى سبيلا. क्या बात क्या बात क्या बात क्या बात क्या बात। قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان.
ولو الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان الله. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ما شاء الله ما شاء الله. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى
ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. ما شاء الله. وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين.